السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة دعاء براء، ومرحبا بكم في وصفة جديدة. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة إن شاء الله. وصفة اليوم هي بيتزا، كتجي صراحة هشيشة ولذيذة واقتصادية. نتمنى إن شاء الله تعجبكم وتجربوها، وإلا عجبتكم ما تنسونيش من اللايك والتعليقات الزوينة ديالكم. واللي أول مرة تشوف القناة دير اشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد إن شاء الله. وندوزو الوصفة دابا. اخباركم؟ لاباس عليكم؟ المهم ان شاء الله باذن الله اليوم بغيت ننزل لكم واحد البيتزا كنديرها، هي اقتصاديه زوينه، كتجي لذيذه صراحه. وبقاو معايا ان شاء الله تشوفوا المقادير والطريقه ان شاء الله في الفيديو. نبداو ان شاء الله. عندنا هنا 3 ديال كيسان العلبه ديال الفورس، كاس الحليب باش كنعجن، شويه ديال الزعتره تنحك هكا شويه. هنا عندي شويه ديال الخميره، كاينه الخميره هنا. شويه الملحه، المهم معلقه كبيره ديال الخميره، معلقه صغيره ديال السنيده، والملحه شويه. هنا عندي 3 المعالق كبار ديال زيت البلديه، ممكن ديري حتى 4 المعالق ماشي مشكل. ونبداو ان شاء الله. نبداو ان شاء الله. بسم الله. راه ممكن تعجبني بيديك، انا يدي شويه كثرني. صافي درت درت الدقيق. دابا غندير ان شاء الله الخميره والملحه. انا كنخلط كلشي دقه واحده. بسم الله. زيت البلديه، شويه ديال الزعتره، الحليب باش نعجن. دائما كتعجنوا بشويه بشويه، كتبقاو تزيدوا اي حاجه باش كتعجنوا بشويه بشويه. المهم البنات هي تعجنات. داك الكاس ديال الحليب زدت ليه واحد، يعني جغيمه شويه ديال الماء. المهم نتوما كتزيدوا غير الماء شويه باش تجمع لكم العجينه وتبقى بحال هكا رطبه، بحال هكا رطبه. كدير رطبه زوينه، كدير رطبه زوينه. راه ممكن الا بغيتو ديروا البيض، انا هنا ما نديرش البيض، ما كندير البيض بعد مرات في العجينه، ولكن ما كنديرش، ما استغنيت عليه صراحه، وليت كندير الحليب بزاف. هذه هي العجين المعتمده اللي ولات عندي. المهم البنات ممكن اللي ما عندوش العجينه يعجن غير بيديه، يدلكها مزيان. هكا تتخمر، تضاعف الحجم ديالها ان شاء الله. ولكن بعد ما كتعجني العجينه ديال البيتزا كدوزي لاصوص، كتخليها كتخمر البيتزا وكدوزي لاصوص. هاد لاصوص البنات كتجي زوينه. هذا عجينه البيتزا كندوزو لاصوص، كتخلي العجينه كتخمر، كدوزي لاصوص. هاد لاصوص راني كنصاوبها، كتجي زوينه حيت ولادي ما كياكلوش ليا الفلفله في البيتزا. كنشدو غير مطيشه وحده، مطيشه وحده هنايا، مع واحد نص فلفله حمراء، واحد الثومه وشويه الملحه، حتى كيطبخوا غير كتبان لك مطيشه طابت شويه، يعني تعزلت الجلفه على مطيشه. صافي كتحيديها كطحنيها. الا عندك هذاك المولينكس، داك الكاس ديال الكومبوط، هذاك الطحان ديال هكا ديال اليد، اولا في المولينكس اللي بغيتي. صافي انا كندير على قياس ديالي، ممكن تزيدوا نتوما، ديروا 2 مطيشات 3، المهم زيدوا القياس ديال الفلفله والثومه. صافي كندير واحد المعلقه ديال مطيشه المصبره هذه، وغنزيد واحد
ماشي معلقة ديال السنيدة، راه غير نص معلقة صغيرة ديال السنيدة. صافي شوية ملحة والبزار، شوية ملحة والبزار، شوية البزار، شوية ملحة، وزيت البلدية، صافي 2 معالق. صافي تترجعها فوق من البوطة، غير تذوب هاد لاصوص صافي. وبالنسبه للحشوه احتاجوا لهاد لاصوص اللي جهزت معكم، يعني اللي قلت لكم قبيله. علبه ديال طون طماطيشه، علبه ديال طون ديال الزيت، وحتى شويه البصله. هذيك البصله راني شحرتها في شويه ديال الزيت بلديه، والبزار والملحه. وبالنسبه للفرماج خديت تما غير شي 10 دراهم، الله يجعل البركه، وشويه ديال الزيتون اسود. والعجين ها هي دابا خمرات لينا. صافي غنطلقوها ان شاء الله بمساعده الدقيق طبعا. وغادي ندير صراحة أنا غندير غير بيتزا وحدة، يعني ما غاديش نقسمها ولا كنت مزروبة بها. المهم أنا كندير بعض المرات باش نقضي الشغل دغيا، درت غير وحدة كبيرة صافي. وندخلها الفران يكون سخون. ممكن ملي تسرحوها بحال هكا ممكن تقطعوها بالقطاعات الدوائر أو تقطعوها مربعات على حسب الأشكال اللي بغيتو. المهم أنا درتها غير يعني وحدة كبيرة صافي. صافي هنا طلقتها. المهم البنات ما تطلقوهاش تكون رقيقه، تخلي واحد شويه، واحد السمك شويه، يعني واحد شويه صافي، ماشي كاع تطلق، يعني ماشي كاع تلصقوها مع الرخامه ديالكم. صافي كنهزها هنا كنديرها في المول ديالي اللي دهنته بالزيت، وكنحاول نسرحها ونقاد ليها الجنيبات ديالها، حيت هذوك الجنيبات بغيت ندير لهم شويه ديال الفرماج. كنشد داك الفرماج المربع وكنقطعو بحال هكاك، يعني طريفات هكاك رقاق شويه، كنقادو مع دوك الجنيبات جوانب ديال البيتزا. هنا راه الا ما عندكش هذا ممكن ديري غير فرماجه وحده ولا 2 فرماجات ودهنيهم في هذوك الجنيبات. ممكن تشدي داك الفرماج المحكوك تاخدي منه واحد شويه وديري، يعني غير فقط غير كاضافه وصافي. هذه القضيه غير كاضافه ممكن ما ديروهاش كاع، غير كاضافه صافي. مره كتحاولي كتغيري وصافي. ولكن صدقوني كتجي زوينه صراحه، كتجي زوينه صافي. وكتجمعوا دوك الجنيبات مزيان، ما تخليو العجينه بحال هكا، يعني ما تكونش لا مدهونه لا والو، باش تقدروا تلصقوا ديك العجين مع ديك العجين، يعني كتلصقوا ديك اللي طويتو مع العجين اللي سرحتو، باش ما تجيش محلوله. كناخذ واحد الشوكه ولا فرشات وكنبقاو نتقبوا فيها. كديري توقف فوق من العجين صافي، كديري واحد شويه ديال الزيت البلديه في الجنيبات ديال فوق من دوك الجوانب الجانب اللي طويتي، غير باش تيجيو شويه محمرين وما كيبقاوش هكاك بيضين، كيجيو زوينين. انا كندهن داك الجوانب، داك الجانب ديال البيتزا كندهنهم بالزيت البلديه. ممكن دهنيو انت بالصفر بيض، كاين اللي كيدهن بالبيض، ولكن انا كنكتفي فقط بالزيت البلديه. كتعطي واحد النكهه زوينه صراحه البيتزا. صافي هنا ندوزو يعني نديرو لاصوص ونديرو الحشوه ديالنا. المهم بالنسبه للحشوه البنات ممكن اللي كاين، يعني ديري غير طون واحد تخدمي به كلشي ماشي مشكل. المهم على حسب الانسان ديما كيمشي كما كنقول لكم، على حسب اللي عندكم في البيت صافي. يعني كل مرة تبارك الله راه قاده بالشغل ديالها وقاده بالامور الخاصه في البيت ديالها. هنا من بعد ما سرحت لاصوص ديالي غندير شويه البصله، شويه البصله اللي صيبت. هنا راه كندير غير شويه على قبل عاوتاني الوليدات ميبغيوش ليا هادشي.
صافي ونديرو الطون ديالنا، وما تنساوش ديرو الزعترة. كتبنن البيتزا صراحة ديك الزعترة. انا غندير نص ديال الطون ديال الزيت ونص ديال الطون ديال الطماطم او مطيشه. صافي وغادا ندير حتى الزيتون، نزين بالزيتون الاسود اولا ممكن اللي عندك الاخضر مقطع ديريه ماشي مشكل. وفي الاخير غادا نرش نحك ديك الزعتر على حتى ديك الزعتر كدير واحد المذاق في البيتزا صراحه، عندها واحد النكهه خاصه. المهم الفران هنا درتو كيسخن ليا، درجه الحراره تكون عاليه. صافي غير كتدخل كطيب، ملي كطيب نطفي على الفران. صافي كندير فوق من هذاك الفرماج الاحمر حتى كنطفي الفران، كندير الفرماج وكندخلها عشان الفران حتى كيذوب كيذوب بالفرماج وكنخرجها. المهم البنات ها هي خرجات من بعد ما طابت. كيف ما كتشوفوا راه غير الفرماج الاحمر اللي درت، راه ممكن نتوما تضيفوا موتزاريلا، انا ما كانش متوفرش عندي، فقط اكتفيت باللي عندي. راه كتجي صراحه صدقوني كتجي لذيذه وبنينه بديك لاصوص، بديك الصوص اللي مصوبه والعجينه حتى هي العجينه عفوا كتجي حتى هي هشيشه. والمهم ان شاء الله اتمنى تعجبكم ويعجبكم الفيديو، وما تنسونيش من اللايكات، والى فيديو مقبل ان شاء الله.